اش اخباركم؟ اش تعاودوا ديروا مع الصحه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن حال ان شاء الله. اليوم جبتكم معايا، ما عرفتش كيبان لكم ولا ما كيبانش لكم. لا تنسوا حتى انا ما كيبان لي والو مع الظلام، ما يمكن ما يبانش لكم. واحد واحد المول ديال الشوبينغ كيتعد حتى هو من اكبر لي مول اللي كاينين في من اكبر المراكز التسوق اللي كاينين في ازمير. هو هاد özdilek، كاين جوج، كاين هذا وكاين واحد في طريق مانيسا. هذا كبير حتى هو بزاف كبر من هذاك اللي في طريق مانيسا. ومن بعد ما كيكونوا دايرين فيه تخفيض، احيانا كيكونوا دايرين تخفيض، احيانا كيكون بحال مثلا دابا دايرين تخفيض في الحوايج ديال البحر، بحال مثلا كراسه، طوابل، شوايد العيد. المهم انا جبتكم معايا دوزوا معايا نهار ان شاء الله نكون خفيفه ظريفه على قلبكم وما نكونش ثقيله بزاف. يلا ها انتم معايا. كاين فرسان بزاف لا دخلنا للمواد الغذائيه. شتي اللي عندنا في المغرب سميتو الو، هنايا تيقولوا ليه الو، حنا كنقولوا ليه تيت. تبدا تيت ولا تبدا
صافي وصل الليل غادي نمشيو بحالاتنا. كنتمنى انكم تكونوا دوزتوا معنا نهار زوين، نكونوا دوزنا نهار زوين مع بعضياتنا، نكون كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم، ما نكونش ثقلت عليكم بزاف. كنتمنى انكم تكونوا دوزتوا نهاركم بخير وعلى خير. استاذ صافي فمي بدا كيعوج. كنستودعكم، كنقول لكم بسلامه، تهلاو في روسكم، وبيناتنا ان شاء الله فيديو جاي قريبا ان شاء الله. غير دعموا القناه بحال ديما، وديما انا معاكم. باي باي. Hadi ya.